قالوا لي تخونك قلت حاشا، قلبها نعم من جناح الفراشة، الأحبها المؤمنة مضحكة الخجولة، التعرف الدين بفروعه وأصوله، لبست خنجر بيض بيوم الوداع ذبحتنا على سنة الله ورسوله، سويت العلي بالدنيا وزيادة، حلم رده بحياته الله ما راده، أنا عاشق حقيقة من الألف للياء، وأنا كتاب الهوى من جلادة لجلادة، الوقت كل يوم يرميني سهم للون، وصل الطاووس كنت أضحك على عنادي، حبيتك وجيت أخطب لقيت لسان كامل شاربة بس عقله ما كامل، من الباب جيت وما عبرت سياج، رغم كنت أقدر أعبر بس صرت عاقل، شبر عنا الله شافوا حالهم وياي، لو خاطبت نبي مو مثل متعامل، ينظرون بحقدهم والله ليراويك نظرة عاجل متقابل حامل، لا تسألوني عليها هذا يذبحني السؤال، الله يسترها الرجلها صارت بيت وجهال، هي خانتني ويا غيري بس خيانة بالحلال، ورجعت نادمة وقالت لي مشتاقة، وفز بي حزن يعقوب واشواقه، رجعت وانا سديت بوجهها الباب، بس قلبي فتح 200 طلاقة، فحضنتها وبكيتها وعتاب لابنها عاتبتها، ولك ملعون شاموع الطاهر ما تعرف تخون، ونبع صافع لساسي وقسمك يخلفون، وكلش حابني وتقضي العمر وياي، وعلي سويت روحك بالعشق مجنون، اخبصتني وتحكي عن موسى بتوالي البير، وتالي من الصباح رحت بحضن فرعون، ايش ماخذ من نقابي إنه 5 سنين وصحتي وحلم والدي وقلب وعيون، بس خلص كل شي ما دامت بخير.